السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في قناة جولانور للكروشيه، حيث الجديد والأنيق. اليوم إن شاء الله حنعمل هذه الورشة الرائعة، شال حديقة الورود. شال جميل جدا، شال مفرغ يصلح للصيف، شال دلع بصراحة. يعني ما حتحس بالحر ولا شيء، لأنه الفراغات فقط إني أنا أعمله أو أحطه عليه، بحيث إنه يكون بصراحة كمان خفيف جدا. طبعا أنا عملت لسه دحين شبكة 4. حنتعلم كيف حنشبك كمان، وحوريكم كم حنشبك، كم عدد الوحدات، كيف حنتعلم أيضا كيف نعمل نصف وحدة تكون مربعة، والوحدة الكاملة. إيش استخدمتي؟ استخدمت كوتون جولد، تمام، من بواقي الخيوط. يعني أنا دحين قاعدة أشتغل، يعني أنا اشتغلت، لاحظوا النص وحدات، تمام، مجموعة، واشتغلت أيضا هذه مجموعة من الوحدات المربع، ولسه الخيوط عندي لسه من بكرة واحدة، من كل حاجة بكرة بكرة بكرة. يعني اقتصادي جدا، شال اقتصادي جدا. الخيوط اللي استخدمتها كوتون جولد. رقم هذا الخيط 36، ورقمه 36. اللون هذا برتقالي غامق جاي، يعني جدا غامق، فجاي مع الألوان هذه حلو. لون البيج أو الأوف وايت رقم 1، واللون البني 493. واستخدمت طبعا إبرة رقم 5، وإبرة تنظيف، والشريط القياس، والمقص. ويكون معاكي ورقة وقلم. ليش ورقة وقلم؟ علشان نعمل خطة العمل. يعني أنا قست هاي 3 بكرات مع إبرة رقم 5، طلعت عندي طول الوحدة الواحدة 17 سنتي. طول الوحدة الواحدة 17 سنتي، تمام. هذه طولها 17 سنتي. القطر كيف؟ من هذا الطرف لهذا الطرف القطر كان عندي 21 سنتي، فعندي هنا طول الوحدة هذه 17، وقطرها هنا 21 سنتي. عدد الوحدات، لو أنا اقترحت، لما شفت 5 وحدات حطيتهم بهاي الطريقة، أشوف إذا المناسب لي خلاص إني أكتفي أنا ب5 وحدات من هذه الجهة. ف5 وحدات كيف حنركبهم؟ تشبيك 5 وحدات، بعدين 4، بعدين 3، بعدين 2، بعدين 1. لما حسبتهم كلهم كم عدد الوحدات الكاملة؟ 15 وحدة، تمام. يعني كيف احنا حنركب؟ أول شيء 4 حنشبكهم، بعدين فوقهم حنشبك فقط أول شيء 5، بعدين 4، بعدين حنشبك فقط 3، وهكذا إلين ما يتناقص فيكون عندي شكل مثلث. بعدها أحسب الوحدات اللي هي نص. كم عندي؟ 1 2 3 4 5 6. فإذا عدد الوحدات كاملة 15 وحدة، عدد أنصاف الوحدات 6. أنت يطلع عندك كم؟ أنا مش عارفة، بس على حسب أول شدة إيدك، الخيط اللي بتستخدميه. يمكن أنت خيطك أرفع، يمكن خيطك أتقل، يمكن تحبيه إنه يكون للشتاء القادم، فمعناه إنك بتاخدي خيط أتقل إكريليك. أنا استخدمته بحيث أنه يكون للصيف وللشتاء، بما أنه الشتاء مش بارد عندنا، فبيصلح للجميع. هو يعني شال دلع بصراحة. طول وعرض الشال هذا في النهاية حنعرف طوله وعرضه، فبيكون عندك أنت واضحة خطة العمل. حنبدأ بسم الله. الآن حنشتغل هذه الوردة الداخلية. لاحظي أن حنشتغل أول شيء الوردة الداخلية، بعدين اللون البيج الأطراف، بعدين اللي هو دور التشبيك اللي هو باللون البني. عشان كده أنا جهزت هذولا بحيث إني أنا أبدأ على طول أشبك. فأنتي خطة عملك بتكون كده، ترتبي أعمالك بهاي الطريقة. حنبدأ بهذه الوردة. شوفي كيف حنشتغلها. طبعا حلف الخيط حول إيدي، أسوي حلقة سحرية. حبدأ طبعا بإبرة رقم 5، أبدأ أرتفع سلسلة، تمام. أعمل كم حشو؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. حنشتغل
8 حشو. اشتغلت 8 حشو، ايش اسوي؟ هذا الخيط اشده، اغلق الدائرة، لازم تغلقي الدائرة. تمام. بعد ما اغلقت الحلقة هذه اقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلتها. تمام. اذا هذا اول دور. كم حشو؟ 8 حشو. الان هنا حرتفع فقط سلسلتين، هعتبرهم عمود بس غير مكتمل. لاحظي لانه احنا حنشتغل الان الدور الثاني، حنشتغل في كل غرزة 2 عمود غير مكتمل، اللي هو كلستر من 2 عمود. فعملت اول شيء سلسلتين. تمام. الف الخيط حول الابرة، ادخل في نفس المكان وارتفع، اخرج الان من حلقتين، باعتبار انه هذا غير مكتمل وهذا غير مكتمل، الان اخرج من جميع الحلقات. في البداية بهاي الطريقة، لاحظي بس البداية سلسلتين بعدين عمود واقفل. الان سلسلتين فراغ، الف الخيط حول الابرة، ادخل في الغرزة الثانية، اشتغل عمود غير مكتمل. لاحظي بهاي الطريقة، يعني اخرج بس من حلقتين واخلي الحلقتين على الابرة، الف الخيط حول الابرة وادخل مرة تانية في نفس المكان واخرج من حلقتين. الان صار على الابرة كم حلقة؟ 3 حلقات، اخرج من جميع الحلقات. بعدها سلسلتين، اعمل اللي هو الكلستر من 2 عمود غير مكتمل. هاي الاول، العمود الاول غير مكتمل، العمود الثاني غير مكتمل. الان اخرج من جميع الحلقات. طبعا فقط في الاولى اللي هي سلسلتين حشتغل عمود عشان يطلعوا نفس الشيء. الان نفس الشيء، سلسلتين مرة تانية، عمود غير مكتمل، بعدها في نفس المكان عمود غير مكتمل. الآن شوفي 3 حلقات على الإبرة، أخرج منهم كلهم سلسلتين، يعني ما بين كل كلستر وكلستر حيكون سلسلتين فراغ، سلسلتين وكلستر. حيكون عندي في النهاية كم كلستر؟ 8 كلستر. والكلستر فقط متكون من عمودين غير مكتملين. تمام. آخر شيء خلاص خلصت أنا. هاي 1 2 3 4 5 6 7 8. آخر شيء سلسلتين وأقفل بغرزة منزلقة. فين؟ هنا بغرزة منزلقة. تمام. وأشد. الآن إيش أسوي؟ حرتفع سلسلتين. تمام. وأعمل هنا غرزة منزلقة، هنا غرزة منزلقة، يعني في الفراغ عملت، يعني ارتفعت سلسلتين وعملت غرزة منزلقة في الفراغ. الآن ارتفع كم؟ الآن حشتغل على البتلات. كيف نشتغل هذه البتلات؟ الآن ارتفع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. ألف الخيط حول الإبرة 3 مرات. هاي 1 2 3. تمام. 1 2 3. أدخل في نفس المكان وأطلع بلفة. الآن أخرج من حلقتين، ألف الخيط حول الإبرة وأخرج من حلقتين، ألف الخيط حول الإبرة وأخرج من حلقتين، ألف الخيط حول الإبرة وأخرج من آخر حلقتين. لاحظتي بهاي الطريقة ألف الخيط حول الإبرة كم مرة؟ 3 مرات. هاي 1 2 3. أدخل في الفراغ اللي هنا، فراغ السلسلتين، أطلع بلفة. تمام. أخرج من حلقتين، أخرج من حلقتين، أخرج من حلقتين، أخرج من حلقتين. تمام. ألف الخيط حول الإبرة 3 مرات وأدخل مرة تانية في نفس الفراغ، أخرج من حلقتين، من حلقتين، من حلقتين، من حلقتين. تمام. الآن أعمل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. أنا عملت كم؟ 3 عمود بكم؟ ب3 لفات. الآن عملت 5 سلاسل، أرجع في نفس المكان، أغلق البتلة وأعمل منزلقة.
بهاي الطريقة وأشد. لاحظتي هاي البتلة الأولى. الآن سلسلتين، 1 2، أروح للفراغ الثاني وأعمل ماذا؟ منزلقة. أرتفع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. ألف الخيط حول الإبرة 3 مرات. أدخل وأعمل العمود الأول 3 لفات، العمود الثاني أيضا من 3 لفات، العمود الثالث من 3 لفات. يعني أعمل 3 أعمدة من 3 لفات، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. أروح للفراغ نفسه وأعمل ماذا؟ منزلقة وأشد الخيط. بعدين سلسلتين وأروح للفراغ اللي بعده وأشتغل بهاي الطريقة جميع البتلات. الآن خلصت 8 وحدات أو 8 بتلات. الآن خلصت هذه الأخيرة، باقي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. أروح للفراغ شوية أبعد وآجي أعمل منزلقة. تمام، وأشد. خلاص أرتفع سلسلة وأقص الخيط. تمام، وأشد. خلاص أنا أصلا ارتفاعي للسلسلتين في البداية هي هاي خلاص بداية العمل. تمام، الآن بس أعدلهم، تعدليها بإيدك بهاي الطريقة. إذا كان هنا مرخية، طبعا أنت بإبرة التنظيف لازم حنسكر هذه الفراغ. الآن صارت عندي البتلة هذه جاهزة. تمام، بهاي الطريقة جاهزة، وأفردها بإيدي عشان تتعدل. الآن الجزء الثاني اللي هو عمل هاي خلصناها. تمام، كيف طريقة الوردة. الآن طريقة عمل هذه الجزء الثاني اللي هو البيج حول الدائرة. هذه إيش بتخلينا نعمل؟ إني أنا أخليها هاي شكلها دائرة، صح؟ الآن أخليه على شكل مربع. كيف أخليه على شكل مربع؟ لاحظي، شوفي هذه الزوايا ال4، لاحظي بهاي الطريقة. هاي لاحظتي هذه الزوايا ال4 واضحة ليكي؟ شوفي كيف جميلة ورائعة بهاي الطريقة. الآن كيف حنشتغل هاي الزوايا ال4؟ كيف طريقتها؟ حنبدأ من أي مكان. من وين حنبدأ؟ اختاري أي بتلة البداية من البتلة. الآن آجي أعمل عقدة البداية هنا. تمام، وأروح عند البتلة هذه فيها كم عمود؟ 1 2 3. أروح في النص وآجي أخذ هذا الخيط أحطه تحت الشغل وأعمل غرزة حشو. إذن البداية هنا غرزة حشو. الآن لاحظي هذا الخيط حاولي تدخليه ما بين الغرز. الآن حنعمل 7 سلاسل، 1 2 3، وأدخل هذا الخيط ما بين 4 5 6 7. تمام، أنا دخلت الخيط ما بين، خلاص صار نظيف. 7 سلاسل اشتغلت. أروح للبتلة الثانية وفي النص هعمل ماذا؟ في نص هاي دحين 1 2 3 اللي في النص هعمل حشو بهاي الطريقة. تمام، الزايد من الخيط هاي شدي كذا وقصي. تمام، الآن حشو. الآن هنا هاي عملت أول شي حشو 7 سلاسل حشو. الآن هنا حنشتغل 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وأروح لوين؟ مش للبتلة، لا، لهنا النص اللي شفتي احنا عملنا مشينا سلسلتين، حدخل هنا في فراغ السلسلتين هذه وأعمل ماذا؟ منزلقة. أعمل غرزة منزلقة بهاي الطريقة وأشد. أرجو أنه يكون واضح. بعدها 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
أروح للبتلة هذه اللي بجنبها على طول، اللي لسه هنا، أشتغل هنا في النص حشو. إذا هاي نعتبرها حتكون الزاوية الأولى. 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. أروح للبتلة الثانية وأشتغل حشو. لاحظي مرة حشتغل 11 وحاعمل منزلقة هنا عشان أنا أعمل الزاوية، ومرة حيكون فقط انتقال 7 سلاسل حشو حشو. الآن هنا خلصنا هذه، حشتغل هنا 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. تمام. تروحي لا الفراغ، فراغ السلسلتين، دخلي الإبرة واعملي منزلقة وشدي الخيط. 11 سلسلة، 2 4 6 8 10 11. أروح لا عند البتلة وأعمل في النص حشو. أرجو أنه يكون واضح وسهل. اسمعيني وعيدي الفيديو عدة مرات بحيث أنك تفهمي وتستوعبي الطريقة. 2 4 6 7. الآن ماذا؟ حشو. بعدها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وأعمل هنا في الفراغ هذا حشو، قصدي منزلقة. 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. أروح للنص البتلة وأعمل حشو. 7 سلاسل، 2 4 6 7. وأعمل هنا حشو. الآن آخر زاوية اللي هي 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. أروح للفراغ هنا وأعمل منزلقة. بعدين 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. أروح للحشو هنا هذه وأعمل فيها منزلقة. تمام. هاي دحين الخطوة الأولى. لاحظي بس عشان تكون واضحة ليكي. لاحظي هاي الزوايا الأربعة. لو جينا حطينا هاي هنا زاويتين وهنا زاويتين. تمام. الآن أصلا هذا الدور متكون من، يعني هذه الجزء متكون من دورين. الدور الأول هاي التقسيمة. الآن الدور الثاني من نفس الجزء هذا حنيجي ندخل في الأربع سلاسل الأولى منزلقة. السلسلة الأولى أدخل فيها منزلقة عشان أجي عند النص منزلقة. السلسلة الثانية، السلسلة الثالثة منزلقة، السلسلة الرابعة منزلقة. تمام. أعمل هنا أنزل الإبرة لتحت الفراغ وأطلع بلفة وأسوي حشو. تمام. الآن 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. الآن هنا عندي 11 صح؟ هاي 11 سلسلة. إيش أسوي فيهم؟ أجي ألف الخيط حول الإبرة وأعمل كلستر من 3 عمود. يعني إيش الكلستر؟ يعني عندي أسوي عمود الأول غير مكتمل، هاي 1، بعدين ألف الخيط وأدخل مرة تانية 2، بعدين ألف الخيط مرة تانية وأدخل ثالث مرة. الآن صار عندي على الإبرة كم؟ 1 2 3 4. ألف الخيط وأخرج منهم كلهم. إذا هذا الكلستر الأول. إذا دحين أعمل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. أروح لوين؟ لفراغ 11 سلسلة. ألف الخيط حول الإبرة وأدخل هنا في الفراغ أقرب إلى وين؟ عند الحشو. أقرب إلى الحشو، مش أقرب إلى هنا، لا أقرب إلى هنا. أجي أعمل العمود الأول غير مكتمل، العمود الثاني غير مكتمل، العمود الثالث غير مكتمل.
أخرج من جميع الحلقات الأربعة. لاحظي بهاي الطريقة. الآن 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. أروح للنص هنا ما بين الحشو والحشو، هنا أدخل أعمل حشو. بعد ما اشتغلنا هنا الكلستر، اشتغلنا 7 سلاسل حشو، صح؟ الآن ايش هسوي؟ 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. حنشتغل هنا كلستر وكلستر، صح؟ ما بينهم 5 سلاسل. يعني ولاحظي بالنسبة للحشو، الحشو قبلها 7 سلاسل، بعدها 7 سلاسل. لازم تنتبهي ايش طريقة عدد السلاسل في كل مرحلة. هنا حنعمل كلستر من كم عمود؟ العمود الأول، العمود الثاني غير مكتمل، لاحظي عمود وأخرج من حلقتين، عمود ثاني أخرج من حلقتين، عمود الثالث وأخرج من حلقتين. الآن ألف الخيط وأخرج من الأربع حلقات كلها. الآن 1 2 3 4 5، 5 سلاسل. ألف الخيط حول الإبرة، أروح عند فراغ ال11، هاي ال11 سلسلة، أجي أدخل هنا وأعمل العمود الأول، عمود ثاني، عمود ثالث، 4 حلقات على الإبرة، ألف الخيط وأخرج من جميع الحلقات. الآن خلصت هذه الجهة، صح؟ الآن 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. أروح لفراغ ال7 سلاسل في النص أعمل حشو. أيضا 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. وأسوي نفس الشيء، حيكون هنا كلستر 5 سلاسل كلستر، بعدين 7 سلاسل حشو، 7 سلاسل أيضا أكمل الجزء الأخير اللي هو الكلستر. فعرفنا إحنا الطريقة بالنسبة للجهتين هذه. طبعا خلصنا الوحدة هذه وعرفنا كيف. آخر شيء حيكون 7 سلاسل، وآجي في أول غرزة منزلقة، شوفي هذه غرزة منزلقة، هذه قصدي غرزة الحشو، هذه غرزة الحشو، آجي أدخل فيها وأعمل منزلقة. تمام، أعمل منزلقة، أرتفع السلسلة طبعا وأقص الخيط. آجي أتأكد أنها 4 حلقات، 4 زوايا، أهي 4 زوايا، لاحظتي 4 زوايا أنا أعملها بإيدي عشان أشوف وأتأكد أنه أنا صح. الآن إيش أسوي؟ الآن حنبدأ نشتغل. لو أني بسوي الوحدة كاملة، يعني في البداية أنت حتعملي الوحدة كاملة، بعدين طريقة التشبيك، فحنبدأ باللون البني اللي هو الدور الأخير. الآن إيش أسوي؟ حنبدأ بسم الله. أول شيء أعمل عقدة البداية، ألف الخيط حول الإبرة، وآجي أعمل، خذي من أي مكان من جهة ال7 سلاسل. أنا عندي هنا 7 سلاسل، هنا 7 سلاسل ما بينهم حشو، صح؟ أنت خذي أي مكان، أهو عندي هنا 7 سلاسل حشو، 7 سلاسل هنا، وهنا 7 سلاسل، 7 سلاسل ما بينهم حشو، خذي أي مكان بس دائما تاخذي الأولى. تمام، يعني هذه، يعني لو جينا هنا حناخذ هذه الأولى. تمام، لو جيت هنا مثلا أجي أنا عملت عقدة البداية، لفيت الخيط حول الإبرة، أدخل من عند الحلقة اللي هي فيها 7 سلاسل وأجي أعمل العمود الأول. تمام، عمود، بعدين سلسلة، بعدين أعمل عمود ثاني، سلسلة، بعدين عمود ثالث، سلسلة، العمود الرابع. كم عمود؟ أهو بس أرتبه. هذا العمود، لحظة مو مرتب، لاحظي سلسلة، أجي أعمل عقدة البداية، ألف الخيط وأدخل في الحلقة وأجي أعمل العمود الأول، سلسلة، العمود الثاني، سلسلة، العمود الثالث، سلسلة، العمود الرابع. خلاص، الآن 3 سلاسل وأجي أروح في الفراغ، هاي ال7 سلاسل حشتغل أيضا نفس الشيء، 4 أعمدة ما بينهم سلسلة. هذا العمود الأول، سلسلة، العمود الثاني،
سلسلة، العمود الثالث، سلسلة، العمود الرابع. خلاص. الآن إيش أسوي؟ 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. حشتغل هنا في فراغ ما بين الكلسترين، حشتغل هنا في فراغ ال5 سلاسل، حشتغل كلستر من 5 عواميد. ألف الخيط حول الإبرة، أدخل في الفراغ أهو، في الفراغ هذه العمود الأول، بعدين العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس. صار على الحلقة 1 2 3 4 5 6، 6 حلقات. ألف الخيط، أخرج من جميع الحلقات. بعد ما أخلص الكلستر حاعمل غرزة البيكو، أرتفع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، 5 سلاسل. أجي كيف غرزة البيكو، أدخل في أول حلقة وأعمل منزلقة وأشد الخيط. الآن 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. بس أوريكي غرزة البيكو، غرزة الكلستر وفوقها البيكو أهي. لاحظي 4 عمود، ما بين كل عمود عمود سلسلة، بعدين 3 سلاسل، بعدين 4 عواميد ما بين كل عمود وعمود سلسلة، بعدين 7 سلاسل، بعدين في فراغ مين، في فراغ ال5 سلاسل عملت 5 عمود غير مكتمل كلستر، بعدين فوقهم غرزة البيكو. دحين 7 سلاسل حشتغل هنا ماذا، حشتغل 4 عواميد ما بين كل عمود وعمود سلسلة، 3 سلاسل، 4 عواميد ما بين كل عمود وعمود سلسلة. لأن شوفي حنشتغل هنا، ألف الخيط حول الإبرة، أعمل العمود الأول سلسلة، العمود الثاني سلسلة، العمود الثالث سلسلة، العمود الرابع، بعدين 3 سلاسل. أروح أنتقل لفراغ ال7 سلاسل، وحشتغل أيضا 4 أعمدة ما بين كل عمود وعمود سلسلة، 1 هذا الثاني سلسلة، 3 سلسلة، 4. بعد ما أخلص هذه الجهة أعمل 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. ألف الخيط حول الإبرة. الآن وين وصلت؟ عند فراغ ال5 سلاسل، حشتغل غرزة كلستر، 1 2 3 4 5، 5 سلاسل. أخرج من كل الحلقات ال6 هذه اللي على الإبرة. أعمل بعد ما أخلص هاي أعمل على طول 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. أعمل ماذا؟ غرزة البيكو. بعد ما أعمل 5 سلاسل أدخل في أول غرزة وأدخل فيها وأعمل ماذا؟ منزلقة. بعدين 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. نفس الشيء حشتغل بهاي الطريقة. الآن هنا 4 أعمدة، بعدين كلستر فوقها بيكو، بعدين هنا 4 أعمدة 4 أعمدة، بعدين هنا كلستر. حخلص كامل وحوريكي. الآن وصلنا للأخير، 7 سلاسل. أروح عند أول عمود أعمل منزلقة، تمام، وأرتفع سلسلة طبعا وأقص الخيط. وبهذا كذا كملنا أول وحدة مربعة. أول وحدة مربعة بما أني أنا اشتغلت مجموعة من الوحدات وبدأت أشبكها، طبعا أول وحدة مربعة أنا اشتغلتها بهاي الطريقة اللي هي نعمل مكتملة كاملة ال4 زوايا وأقص الخيط. الآن لو أني أبغى أشبك، كيف حشبك؟ حاجي هذه أخليها على الوجه. طبعا هنا أول شيء حرجع أفك هذه الجهة كاملة اللي هي جهة التشبيك، تمام. أفك هذه
كامل إلين ما أخلص عند غرزة البيكو. تمام، بس غرزة البيكو هذه تمام عند غرزة البيكو. تمام، فكيت كامل غرزة البيكو عند غرزة البيكو، بس البيكو. تمام، وهذه كامل. هذه اللي أنا حبدأ ماذا؟ التشبيك. حنبدأ التشبيك دائما على الوجه. طب كيف أعرف القطعة على الوجه؟ لاحظي هنا هذا الوجه، شوفي الخلف كيف، شوفي كيف شكل الغرزة بهاي الطريقة. شكل الغرزة غير هذا الخلف. تمام، وهذا الأمام. إذا كلنا قاعدين نشتغل على الأمام. إذا هذه القطعة على الأمام، لأنه أنا دحين قاعدة مشبكة كم؟ 4 مربعات. الآن أنا أبغى في هذه الجهة 5 مربعات. الخمسة حبدأ أشبك بهاي الطريقة. حبدأ مين؟ البيكو مع البيكو. بعدين هنا حشبك في هذه الجهة. لاحظي بس عشان هنا البيكو، وحشبك هنا، وحشبك هنا، وحشبك هنا، وفي البيكو. لاحظي التشبيكات هذه كلها. الآن هنا حبدأ البيكو عبارة كم غرزة؟ 5 سلاسل، صح؟ 5 سلاسل. أنا حشتغل سلسلتين، 1 2. الثالثة وين حشتغلها؟ حشتغلها داخل الغرزة هاي. أدخل في داخل البيكو هذه، وعندي الخيط أهو، الخيط آسفة، هي على الأمام قطعتي، هذه على الأمام وهذه قطعتي على الأمام. الآن اشتغلت سلسلتين، وأجي أدخل هنا في البيكو. تمام، لاحظي بس إنه الخيط لبرا. أدخل في هذا البيكو، وأجي أعمل الغرزة الثالثة، هاي الثالثة. بعدين 4 5. بعدين إيش كنت أقول لك؟ أقول لك حتغلقيها بغرزة منزلقة. فين؟ في أول غرزة. أروح عند أول غرزة وأعمل منزلقة بهاي الطريقة. أعيدها مرة تانية. الآن البيكو أصلا 5 سلاسل، وأغلقها بغرزة منزلقة. أنا هعمل هنا سلسلتين. الثالثة فين؟ في داخل البيكو هذه، عشان أشبك داخل البيكو هاي. أعمل الغرزة الثالثة، بعدين 5 السادسة. أروح عند أول غرزة وأعمل منزلقة. خلاص؟ طيب أنا هنا إيش أشتغل؟ كنت أشتغل 7 سلاسل. تمام، الآن هنا حشتغل كيف؟ حشتغل 3 سلاسل، 1 2 3. الرابعة وين؟ الرابعة أدخل داخل الحلقة، داخل هذه أدخل وأعمل الرابعة، رابع سلسلة أهي 4. بعدين 5 6 7، وأروح عند الفراغ، ألف الخيط حول الإبرة وأعمل الأربع أعمدة. العمود الأول سلسلة، العمود الثاني سلسلة، العمود الثالث سلسلة، العمود الرابع. خلاص 4 أعمدة. بعدين هنا في الفراغ هذا كم نشتغل؟ 3 سلاسل، صح؟ أنا حشتغل سلسلة واحدة هنا، والسلسلة الثانية أدخل في الفراغ وأعمل السلسلة الثانية، بعدين أعمل الثالثة وأروح للفراغ الثاني وأشتغل 4 عواميد. هذا 1 1، بعدين سلسلة، بعدين 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 عواميد اشتغلتهم. بعدين كم هنا؟ الآن أروح للفراغ هذا عبارة عن 7 سلاسل، صح؟ أنا حشتغل نصهم، 1 2 3. السلسلة الرابعة حشتغلها هنا في التشبيك، هاي الرابعة. بعدين 5 6 7. دحين ايش حيكون؟ هنا
غرزة الكلستر اللي فوقها البيكو. أول شيء أشتغل غرزة الكلستر من 5 عواميد، الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. تمام. بعدها ألف الخيط وأخرج من جميع الحلقات. الآن أرتفع كم سلسلة؟ في العادة أني أنا أرتفع 5 سلاسل. الآن هشتغل بس سلسلتين، والسلسلة الثانية فين حتكون؟ في البيكو هذه. أدخل الإبرة في البيكو وأعمل السلسلة الثالثة، وبعدين أكمل 4 5. خلاص كملت 5 سلاسل. بعدها أروح هنا في البيكو اللي أنا قاعد أشتغلها أعمل غرزة منزلقة. تمام. الآن شوفي كيف شبكت والله ما شبكت. أهو شبكت البيكو هنا، وأيضا هنا، وهنا في هاي الفراغ، وخلاص البيكو الأخيرة. الآن إيش أسوي؟ خلاص هنا الجهة هذه أكملها اللي هي 7 سلاسل. الضلع هذا أخلصه 1 2 3 4 5 6 7. أروح أقفل بغرزة منزلقة في أول عمود. خليكي هادية والأمور كلها بتكون تمام. أرتفع السلسلة، أقص الخيط. طبعا كل الخيوط هذه حتى تدخل بالإبرة والخيط حتى تنظفي وتعملي. تمام. طبعا أنا خلصت أهي، أنا خلصت الجهة هذه اللي هي ال5 سلاسل، 5 مربعات، 1 2 3 4 5. هاي ال5 مربعات خلصتها. تمام. الآن حشبك مين؟ اللي هي ال4 مربعات هذه. كيف حشبكهم؟ حشبك معاكي الآن المربع الأول والثاني، وبعدها خلاص نفس الطريقة جميع المربعات. أنا حشبك معاكي رقم 6 ورقم 7. هنا حاولت أخلص الضلع الأول، الثاني، الثالث. الآن هذا الرابع اللي هنا حيكون بيكو، وهنا بيكو. لازم انتبه انه هنا غرزة كلستر فوقها بيكو، ولازم هنا في النهاية تكون غرزة كلستر فيها بيكو، عشان هذول يتشبكوا مع بعض. تمام. الآن هنا أول شيء حبدأ 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. أسوي أول شيء الكلستر من 5 عواميد، 1 2 3 4 5. تمام. الآن أخرج من جميع الحلقات. الآن حرتفع، قلنا سلسلة 1 2. الثالثة وين أسويها؟ هنا أدخل الإبرة في الكلستر وأعمل الثالثة. هاي ثالث سلسلة. تمام. رابعة الخامسة. بعدها أقفل بغرزة منزلقة في أول سلسلة. الآن هشتغل 3 سلاسل. السلسلة الرابعة وين حتكون؟ في الفراغ، هاي الرابعة. بعدين 5 6 7. الآن أروح للفراغ، أهو الفراغ هذا فراغ ال7 سلاسل، وحشتغل فيه 4 عواميد. هذا العمود الأول بينهم سلسلة، كل عمود وعمود بينه سلسلة. العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع. بعدين عندي 3 سلاسل، بس أنا حشتغل سلسلة واحدة. السلسلة الثالثة وين حتكون؟ في الفراغ هنا اللي ما بين 3 سلاسل. هاي السلسلة هاي الثانية، بعدين رقم 3. بعدين أروح في الفراغ هذا وحشتغل فيه 4 عواميد. العمود الأول سلسلة، العمود الثاني سلسلة، العمود الثالث
سلسلة، العمود الأخير اللي هو الرابع، بعدين 7 سلاسل أصلا صح، بس هشتغل 3 سلاسل، 1 2 3. الرابعة فين؟ هنا في الفراغ، 5 6 7. بعدين أروح للفراغ هذا وأشتغل كلستر من 5 عواميد، 1 2 3 4 5. بعدها أقفل العواميد كلها، بعدين 1 2 بس سلسلتين. الثالثة وين حتكون؟ شوفي لاحظي هاي البيكو وهاي البيكو حيكون فين؟ لاحظي حنعمل هنا، بس هنا لاحظي عشان التشبيك حيكون عندي هنا بيكو وهنا بيكو صح. حروح للبيكو الأولى، هذه البيكو الأولى وحسوي فيها منزلقة، واروح البيكو الثانية واعمل منزلقة كأنها هي دي الثالثة، بعدين الرابعة الخامسة، واروح للفراغ واعمل ماذا؟ منزلقة. بعدها 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. سهلة على فكرة بس يبغالها تركيز. اسوي هنا غرزة منزلقة في اول عمود اشتغلته. خلاص كذا انا سكرت ماذا؟ الضلع المربع كامل. ارتفع سلسلة، اقص الخيط. تمام، لاحظي معايا اهو، لاحظتي؟ الآن لما اجي اشبك هذه حشبك كيف؟ اول شي حشبك هذا الضلع، بعدين هذا الضلع، وبعدين اكمل. لاحظي يعني انا دحين اول شي خليني اعمل ماذا؟ اعمل زي ما انا علمتك بالبداية. اشتغلي من اي مكان من الاربع سلاسل، الاربع اعمدة قصدي، من اي مكان قولي هنا اشتغلنا. اجي اعمل اول شي عقدة البداية، لف الخيط، اروح عند فراغ السبع سلاسل اشتغل العمود الاول، بس حاولي انك تشدي الخيط معاكي لاني ما ابغى فراغ في بداية العمل، قصدي يعني في بداية العمود. لاحظي اهو العمود الاول، بعدين سلسلة، العمود الثاني، سلسلة، العمود الثالث، سلسلة، العمود الرابع. تمام، بعدين 3 سلاسل، بعدين العمود الأول، سلسلة، العمود الثاني، سلسلة، العمود الثالث، سلسلة، العمود الرابع، بعدين 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. الآن حنعمل هنا الكلستر اللي هي من 5 عواميد، 1 2 3 4 5. هاي 5. بعدها أسكر بغرزة كاملة. الآن حبدأ التشبيك. حشبك كيف قلنا؟ حنشبك هذه الجهة اهو المربع. حبدأ هنا، هذه غرزة البيكو الأولى، حاجي أول شيء أعمل سلسلتين، أجي أخذ هذه الغرزة البيكو وأعمل الثالثة، أدخل فيها وأعمل الثالثة، 4 5. أدخل الآن بأول غرزة منزلقة، بأول غرزة وأعمل منزلقة. الآن أكمل هذا الضلع. لاحظي هذا الضلع، التشبيك في هذا الضلع. قلنا 3 سلاسل، السلسلة الرابعة نشبكها، بعدين 1 2 3 نكملهم 7. خلاص 7 سلاسل صار. الآن حنعمل 4 عواميد ما بين كل عمود وعمود سلسلة. طبعا مع استمرار التشبيك خلاص تفهميه،
يعني في البداية بس إنك إن تشوفي التشبيك صعب، بس أول ما تبدأي تشبكي أول وحدة تاني وحدة وإنتي مركزة، سبحان الله بتحسي إنه الأمر سهل. تحسي وإنتي تشتغلي تتكلمي تقولي والله أشبك كذا أشبك كذا. طبعا الآن هنا 3 سلاسل، أدخل عملت سلسلة واحدة، أجي أعمل هنا السلسلة الثانية، بعدين السلسلة الثالثة، وأروح لفراغ 7 سلاسل وأشتغل نفس الشيء 4 عواميد ما بين كل عمود وعمود سلسلة. تمام، هذا الثالث والرابع. الآن 1 2 3، الرابعة فين؟ في الفراغ هذا أهو. أجي أعمل هنا، آخذ وأجي أعمل الرابعة، 5 6 7. الآن غرزة الكلستر من 5 عواميد، هاي 1 2 3 4 5 وأقفلها. تمام، الآن سلسلتين، وشوفي غرزة البيكو. غرزة البيكو هنا دحين صار 1 2 3، لاحظي اهو. شوفي دحين هنا غرزة بيكو، هاي الأولى وهاي الثانية، لاحظتي؟ الآن ايش أسوي؟ آخذ داخل الأولى اهي، هذه الأولى، أسوي منزلقة، أدخل في الأولى، واللي بعدها الثانية منزلقة. تمام، بعدين أكمل 4 5 وأجي أدخل هنا وأعمل منزلقة في أول سلسلة. لاحظي الآن بس أرفع، شوفي كيف شبكت هذه الجهة، صح؟ طبعا هنا الخيوط عشان كذا، لاحظي شبكت هاي هنا اهو، هاي شبكتهم اهو، هنا وهنا وهنا. الآن أكمل هذا الضلع اهو، شوفي هذا الضلع اهو، حكمل هذا الضلع إلين البيكو هذه. تمام، إلين هذه البيكو حكمل. فأنا عندي هذه شبكتها، الآن حشبك هذول الاثنين، هذا الضلع 7 سلاسل صح، بس أنا حاعمل 3. الرابعة في الفراغ 5 6 7، أعمل 4 عواميد ما بين كل عمود وعمود سلسلة، عمود بعدها العمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود، بعدين سلسلة، أروح في الفراغ أعمل رقم 2 وهاي رقم 3 الآن، وأروح في الفراغ وأعمل 1 عمود سلسلة، العمود الثاني سلسلة، العمود الثالث سلسلة، العمود الرابع، بعدين 3 سلاسل، أروح في الفراغ وأعمل سلسلة 5 6 7، أروح في هذا الفراغ وأعمل كلستر العمود الأول غير مكتمل، العمود الثاني غير مكتمل، الثالث الرابع الخامس. تمام، أخرج من جميع الحلقات، أعمل سلسلتين وأروح للبيكو هذه. شوفي البيكو هذه أهي ما بينهم، شوفي هذه، فعندي الأولى هذه أدخل فيها، لاحظتي هذه أدخل فيها، طبعا الخيط من برا، أدخل في البيكو الأولى أعمل منزلقة، البيكو الثانية أعمل منزلقة، أكمل 3 4 وأروح عند أول غرزة وأشتغل منزلقة في عشان أكمل البيكو هذه. بعدين خلاص كذا خلصت، صح؟ خلصت تشبيك هذا الضلع، لاحظي هذا الضلع خلاص شبكته، يعني أنا اشتغلت كذا كذا. الآن أكمل هذا الضلع عادي، 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6
7 وأكمل نفس الشيء. كنت أشتغل 4 عواميد ما بين كل عمود وعمود سلسلة، 3 سلاسل، 4 عواميد ما بين كل عمود وعمود سلسلة، بعدين هنا غرزة الكلستر فوقها بيكو، وقفلي بعد ما تكملي 7 سلاسل قفلي بغرزة منزلقة. طبعا أنا كنت عاملة هنا 5، بعدها هكمل على كم؟ هاي 1 2 3 وأكمل 4، صح؟ بهاي الطريقة. تمام. بعدها هاي هنا 4 هكمل هنا اللي بعده حيكون 3، 1 2 3، اللي بعده لما أخلص حيكونوا 2 وبعدها 1 وهكذا. يعني احنا حنشتغل بهاي الطريقة، حنشوفه حكتمل كمثلث، اكتمل كمثلث. إذا تبغي زيادة حسيتي قليل وتبغي المربعات تزيد أو هذا أنت على راحتك. تبغي تبدأي ب6 مربعات ثم تقللي 6 5 4 3 1 بالصفوف بهاي الطريقة حيكتمل عندي المثلث. طبعا أنا حشتغل كل المربعات خلصهم، بعدها حوريكي كيف حنشتغل هاي نصف اللي هو نصف مربع، كيف حنشتغل هذه الوردة، بعدها كيف نشتغل النص المربع، بعدها كيف طريقة التشبيك. التشبيك كمان نفس الطريقة سهلة وبسيطة. طبعا أنا أول شيء أخلص المكتمل، الوحدات كلها المكتملة، بعدها حشتغل لك الجزء الثاني من نفس الفيديو، حشتغل لك نصف الوحدة وكيف طريقة تشبيك واحدة منهم وخلاص. وبعدها كذا بيكون إحنا اكتمل عندنا أحلى شال، وحنشوفه في النهاية كيف طريقته. طبعا أنا أفضل إنه يتكوي، بيكون حلو ومرتب، بس بعد ما نخلص كامل لما أكويه حيطلع بصراحة روعة وجميل وأنيق. أكمل جميع الوحدات وألقاكم في الجزء الثاني من الفيديو اللي هو في نفس الفيديو، جزء نصف المربع والتشبيك والنهاية. طبعا لو كنتي تشتغلي تمام وركبتي شبكتي المربعات وبدأتي تشوفي انه العمل صغير، طب كيف حتتصرفي؟ حتتصرفي انك انتي عادي حتزيدي مربعات من هنا، حتبدأي تعملي مربعات بهاي الطريقة. هاي حتاخدي المربع الاول وهكذا حتشبكي المربع الثاني واللي بعده واللي بعده، وتشوفي كم تزيدي والمربع اللي هنا، وطبعا هنا حيكون نص. تمام. مثلا شفتي أصغر، قمتي زودتي كمان مربع، هناخد هنا مربع. تمام. وتزودي بهاي الطريقة عدد المربعات أسطر أسطر إلين ما تشوفي الحجم المناسب. طبعا أنا وريتك الأول شيء النموذج اللي قلنا إيش حنعمل 15 وحدة مربعة، هذا نموذج. لكن مثلا تبغي تعمليه أكبر، تبغي تعمليه مثلا مفرش، تبغي بس تعملي مربعات مفرش، حيكون مربعات بدون أنصاص. فهذا كله بيكون على حسب مزاجك وعلى حسب تبغي مثلا شال مستطيل، فكله حتركبي مربعات السطر الأول واللي بعده والثاني والثالث على حسب الطول اللي تبغيه والعرض اللي تبغيه. فهذه فقط احنا نعطي فكرة ونطبق على أساسها. الآن كيف حناخد تكملة الدرس اللي هي كيف نعمل هذه الوحدة اللي نص. تمام. كيف حنعمل الوحدة النص، كيف حنشتغلها؟ حنبدأ نفس الطريقة بالضبط، بس حناخده على إيش؟ على أساس إنه نص. نبدأ، حتلفي الخيط حول إيدك، تعملي الحلقة السحرية. تمام. حشتغل كم؟ ارتفع سلسلة، حشتغل 5 حشو، 1 2 3 4 5 بهاي الطريقة 5. إذا احنا كنا هنا في المربع الكامل كنا نشتغل 8، الآن حنشتغل كم؟ 5. اشتغلت 5 وأشد الخيط. تمام. الآن بعد ما شديت الخيط، الآن هنا حرتفع ماذا؟ سلسلتين وألف الشغل، وآجي ألف الخيط حول الإبرة وأعمل
العمود وأسكره، فصار عندي كلستر من 2 عمود. بعدين سلسلتين، نعمل في الغرزة الثانية عمود غير مكتمل، هاي 1 غير مكتمل، بعدين العمود الثاني غير مكتمل، نفس الطريقة بالضبط، وأسكرهم، ألف الخيط وأغلق، أعمل سلسلتين، عمودين كلستر، أهو كلستر من عمودين غير مكتملين. وبعدين حنعمل كم في النهاية؟ حيكونوا 5، لأنه أنا عندي 5 حشو وحيكون 5 كلستر. تمام، هاي آخر غرزة. أتأكد 1 2 3 4 5. تمام. الآن إيش أسوي؟ حرتفع سلسلتين، ألف الشغل وأجي أدخل هنا في الفراغ هذا، شوفي يعني ارتفعت سلسلتين، أدخل في هذا الفراغ، أعمل منزلقة، بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هنا حيكون عندي كم بتلة؟ حيكون 4 بتلات، يعني نص، لاحظي حيكون نصها، نص 8 كم؟ 4. فأنا دحين اشتغلت على هذا الأساس عشان تطلع معايا 4 بتلات. ألف الخيط حول الإبرة 3 مرات، وأعمل البتلة الأولى اللي هي عمود ب3 لفات. خلاص انتي عارفة الطريقة، بس اني نعيدها مرة تانية. 3 لفات، واجي اعمل العمود الثاني اللي ب3 لفات، ها العمود الثالث 3 لفات، بعدها 5 سلاسل، هاي 1 2 3 4 5، واجي ارجع في نفس المكان واعمل منزلقة. تمام، بهاي الطريقة. بعدها سلسلتين وأدخل في الفراغ الثاني وأعمل ماذا؟ منزلقة، 5 سلاسل، وأكمل على هذا الأساس، أعمل البتلة الثانية والثالثة والرابعة. لما أخلص حرجع ألاحظ خلصت البتلة الأولى والثانية والثالثة والرابعة. تمام. الآن إيش أسوي بعد ما أنا خلصت؟ هاي عملت 5 سلاسل وقفلت بغرزة منزلقة. الآن سلسلتين وأقفل في أول غرزة بغرزة منزلقة. تمام، بهاي الطريقة. تمام. أرتفع الآن سلسلة وأقص الخيط. الآن صارت عندي هذه البتلة اللي هي نص بتلة جاهزة. لاحظي نصف بتلة من 4 من نصف، يعني حيكون نصف مربع. هنا البداية حتكون 4 بتلات. طيب كيف حنشتغل الجزء الثاني اللي هو اللون البيج؟ شوفي اهي، بس اخليها قريبة منك عشان تعرفي الشكل. تمام. الآن من مكان ما أنا قفلت أبدأ أحط الخيط هنا، حابدأ أرتفع 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. تمام. أروح لنصف البتلة اللي هي في النص، أجي أعمل غرزة حشو، بعدين 1 2 3 4 5 6 7، أروح للغرزة الثانية وأعمل حشو بهاي الطريقة. إذا أنا ارتفعت 11 سلسلة حشو، 7 سلاسل حشو. الآن هنا في النص حنعمل 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
أروح للنص ما بين البتلتين، هذه فراغ السلسلتين، أعمل منزلقة. بعدين 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. أروح للنص البتلة وأعمل ماذا؟ حشو. الآن 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. أروح للبتلة اللي بعدها وأعمل ماذا؟ حشو، اللي هي في النص اهي. الآن 11 سلسلة، 1 2 3 آسفة، هنا 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، آسفة، ما بين الحشو والحشو 7 سلاسل، 7 سلاسل. تمام. الآن 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وين أروح؟ لفراغ السلسلتين، وأجي أدخل هنا وأعمل هنا حتى البداية، هنا في البداية، وأعمل منزلقة. تمام، بهاي الطريقة. الآن إيش أسوي؟ أرتفع 11 سلسلة كمان، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ألف الشغل. الآن في هاي الفراغ البداية هعمل ماذا؟ كلستر من 3 أعمدة. هاي العمود الأول غير مكتمل، أخلي الخيطين على الإبرة، العمود الثاني، العمود الثالث. تمام. ألف الخيط وأخرج من الحلقات كلها. الآن هاي شوي أهل كلستر. بعدها إيش قال لي؟ حيكون 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. أروح للنص في فراغ ال7 سلاسل وأعمل حشو. الآن مرة تانية 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. ألف الخيط حول الإبرة. الآن في فراغ ال11 سلسلة حسوي أول كلستر، هاي الكلستر الأول. تمام، من 3 أعمدة. ألف الخيط وأخرج من 3 حلقات. الآن 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. ألف الخيط وأروح عند فراغ ال11 سلسلة هذه وأشتغل أيضا كلستر من 3 أعمدة، نفس اللي كنا نشتغله في المربع اللي هي الوحدة الكاملة، نفس الشيء، بس إنه هنا انتبه إنه نصف وحدة. دحين 7 سلاسل وأروح في فراغ ال7 سلاسل وأشتغل ماذا؟ حشو. سبع سلاسل، 2 4 6 7. هنا فراغ ال11 سلسلة. إيش أعمل؟ كلستر اللي هي من 3 أعمدة. ها العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث. ألف الخيط وأخرج من 3 الأعمدة. دحين 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. أرجع لنفس المكان اللي بدأت فيه وأعمل غرزة منزلقة. تمام. أرتفع سلسلة وأقص الخيط. طبعا كل هذه الخيوط حتنظفي. تمام. الآن شوفي الوحدة اهي، اهي هذه من هنا ومن هنا، هاي الطرفين وهاي الطرف. شوفي اهي الوحدة اللي هي النص. تمام. الآن وقت التشبيك كيف حنشبك؟ حنروح وين؟ أنا دحين هاي مشبكة، شوفي مشبكة هنا ما بين الوحدتين كله. وين أشبك الآن؟ حشبك هنا في هذه اللي هي هذه المربعة. شوفي كيف عندي هذه دحين أنا حشبك هذه. كيف حيكون؟ لاحظي، حطي المثلث أو الشال بهاي الطريقة. شوفي عشان تعرفي وين تشبكي. هل تشبكي هنا؟ غلط،
شوفي هاي تحت المربع ما يصير. الحين هذا المربع شوفي كلها ال5 مربعات هذه اهي، تمام، كلهم على الاستقامة واحدة، 1 2 3. هاي من تحت، هاي 1 من تحت، 1 2 3 4 5. تمام. يلا وين أشبك؟ هذه حيكون ما بين هذولا. الآن أشبكها فين؟ هذه حتكون هنا. ليش؟ لأنه هنا حيكون مستقيم، مش حشبكها هنا غلط، حيكون هذه خارج المربع، لكن حشبكها بهاي الطريقة. تمام. الآن كيف طريقة التشبيك حنشوف. وريتك طريقة التشبيك، الآن بهاي الطريقة حتكون كذا كذا. حنبدأ باللون البني. تمام. من وين حشبك؟ نلاحظ شوفي التشبيك بدايته لازم يكون من وين؟ من عند الكلستر اللي هنا، اللي هي غرزة البيكو، من عند غرزة البيكو. بعدها في هذه الفراغ، وفي الفراغ ما بين الأربع الأعمدة، وفي الفراغ هذا، وهنا غرزة البيكو في هذا التشبيك أهي بهاي الطريقة. تمام. الآن ألف الخيط حول الإبرة. تمام. عملت عقدة البداية. الآن ألف الخيط حول الإبرة وأدخل فين؟ في الفراغ هذا. شوفي الفراغ اللي قبل الكلستر، هاي الكلستر هنا حدخل في الفراغ. هعمل ماذا؟ وهذا الخيط أمسكه معايا. هعمل عمود، آسفة، ألف الخيط حول الإبرة وأعمل 5 أعمدة. طبعا هذا الخيط 5 أعمدة. هذا العمود الأول غير مكتمل، العمود الثاني غير مكتمل، العمود الثالث غير مكتمل، العمود الرابع غير مكتمل، العمود الخامس. تمام. 5 أعمدة اللي هي كلستر من 5 أعمدة. تمام. الآن ألف الخيط وأخرج من الجميع. الآن أبدأ 1 2 وحبدأ أشبك. إحنا مش قلنا التشبيك إحنا كنا 5 سلاسل ونرجع صارت غرزة البيكو. الآن هنا لا، 1 2. أجي أروح هنا، أروح هنا وأجي أعمل 4. هاي 3، 1 2 3 4 5. وأرجع مرة تانية في غرزة أول سلسلة وأعمل ماذا؟ غرزة بيكو بهاي الطريقة. بعدها إيش الفراغ؟ 7 سلاسل صح؟ إحنا حنعمل 1 2 3. الرابعة فين؟ في الفراغ نشبكها أهي. 5 6 7. أروح للفراغ هذا وأشتغل ماذا؟ العمود الأول سلسلة، العمود الثاني سلسلة، العمود الثالث هاي 3 سلسلة، 4. الآن ما بين الأعمدة الأربعة وما بين الأعمدة الأربعة الثانية اللي حاشتغلها فيها 3 سلاسل. أعمل 1 وأروح في النص هنا أعمل الغرزة الثانية، بعدين 3 وأروح مرة ثانية في الفراغ هنا وأسوي أعمل 4 أعمدة ما بين كل عمود وعمود سلسلة. تمام. بعدها طبعا 7 سلاسل، لكن احنا حنعمل 1 2 3. الرابعة فين؟ في الحلقة هذه حنعمل الرابعة. 5 6 7. الآن كلستر هنا اللي هي من 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. أسكرهم. بعدها أرتفع السلسلة الثانية، أروح في البيكو هذه وأعمل الثالثة أهي، هاي الثالثة. 4 5. أقفل بغرزة منزلقة في أول سلسلة.
الآن أكمل عادي، خلاص ما في هنا أشبك، ما في حاجة أشبك فيها، الآن أكمل عادي اللي هي عبارة عن 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وأروح في الفراغ الأول وأعمل 1 عمود سلسلة، العمود الثاني سلسلة، العمود الثالث سلسلة، العمود الرابع، بعدين 3 سلاسل. أشتغل هنا أيضا 4 أعمدة ما بين كل عمود وعمود سلسلة، هاي الثاني الثالث سلسلة الرابع، بعدها 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. أروح للفراغ، فراغ 11 سلسلة، وأعمل ماذا؟ كلستر من 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. أقفل، أرتفع 5 سلاسل اللي أسوي غرزة البيكو، وأقفل بأول غرزة منزلقة بهاي الطريقة. أرتفع سلسلة وأقص الخيط، وبهذا الشكل احنا خلصنا النصف وحدة الثانية اللي موجودة فين اهو، على استقامة واحدة بالنسبة للخمسة اهي، شوفي بهاي الطريقة انت تشبكي الأنصاص. طبعا هذا كله حتشوفيه عن طريق الورقة، وكيف تعرفي وين الأشكال. الآن قلنا إذا تبغي زيادة حنزيد المربعات بهاي الطريقة لوين، مش هنا بهاي الجهة اللي عند التشبيك، هذه جهة مين اللي هي عند الظهر، لا احنا الزيادة اللي حتعمليها من هنا بهاي الطريقة اللي لما حنزيد من تحت بهاي الطريقة. تزيدي إذا تبغي زيادة إلى أن يصل الشال بالطول والعرض المناسب. طبعا في نهاية الفيديو حنشوف الشال وهو طبعا هاي كل الخيوط النظيفة حتتشال، حيتكوي، حيكون مرتب بالزيادة اللي أنا حسويها، وحنشوف في نهاية الفيديو كيف الشال وشكله الجميل والرائع.